مالها من هي ملتهبة تراها النار. النار لا شرقية ولا غربية، النار التهبت روحي، النار عزرائيل ومكائيل وسفرايين ومنكران ونكير. وين يروح من هذا التاجر؟ حبيبي انقطع ورساك وجنة، جرات على الأحباب وجنة، أراك صارت دمغة مدامغة للأجنبي ما جاسها محتدي. العراق فسد بالحسين، العراق داخل أسوارها وأنوارها، العراق كله فات. سوونا الانتخابات، والله سمونا، صارت الانتخابات وماكو كهرباء، سوونا تغذية ماكو. يا ناس هاي حكومة كام المزيفة من مشير عفرق ويا جاية، وحبك قتلنا الشوق وشوقك ذبحنا يا نبي الله، يا نبي عيسى وفرعون. لا ويحكم انتم تشربون السكارى والعرق، يعطونكم الامريكان من امريكان ويهود وانصار. ليش هذا عراقكم بمعتبات المعتبات؟ ليش خنتوا الكعبة؟ ليش حبيب العمر؟ هو العمر قضيته بالقذارة، ماكو مكرمة من هو هذا. هو يا الرئيس. منو؟ ها؟ منو؟ من طلعت البت مكرمة، البت تجيني مكرمة، فلوس، الله يعطي التاجر شو اسمه؟ السيد الوائلي اعطاني 500 15 16 ولما يتناقض، بس هيهات من الذلة. هيهات من الذلة، وبعدين راح يسكر النيران ولا ما يقدرون. لا هذا طيعت إحصائيات اللي افترت، بس حين يسقطون ايران هم يطبون بالاجواء الايرانيين. ذاك يشرد منه لكم حاضرين سلسلة. هذا ما يضحكون عليه. احنا نريد مثل صدام حسين. شوف شو اسمه، عندهم وحدات كاميرات، اذا يصنع قالوا صنع برا، قالوا لا هم مراقبين. والله صدق وحق الله ورسوله من ياخذ التاجر ابن ادم من ياخذ ينزل عليه يظل ايش يسوي؟